السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتكم مطبخ مروه. طليت عليكم اليوم بهذا الفيديو جديد، نتمنى انه يعجبكم. مازلنا ديما مع حلويات العيد. درت لكم يعني حلوى بريستيج، الشكل تاعها بزاف راقي وشباب، ونأكد لكم على المذاق تاعها راح يعجبكم بزاف. الذوق تاعها درتها بحشوه بالكراميل بزاف بنينه وتبقى طريه لعده ايام. وكذلك يعني راح تقطع لكم كميه مليحه. هنا راح نقسم معكم الحبه، شوفوا الشكل تاعها كيفاه راقي من الداخل. قبل ما نمروا اكيد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هنا واش راح نسحقوا في المقادير تاعنا. درت 250 غرام تاع زبده، تكون بدرجه حراره الغرفه طريه. ضروري هنا الزبده نتاعكم تكون نوعيه جيده. ديما تسقسوني على نوعيه الزبده اللي نستعملها. نستعمل سول ولا ماني في زوج ملاح، يعطيونا نتيجه يعني مليحه للكاطو. زدت لهم بيضه كامله وصفار بيضه. من الاحسن ثاني يكونوا بدرجه حراره الغرفه. هنا انا راني نطلع فيهم بالباتور باش نتحصلوا على النتيجه تاعنا ثم. نتوما اذا كان ما عندكمش تقدروا يعني تستعملوا اليد تاعكم اكيد. برك لما لموهم مليح هاد المكونات الاولى. وهذاك اللي ضفته ذكا راه سكر غلاس. حجم الكاس تاعي 220 مليلتر. درنا 250 غرام زبده، حبه بيض كامله وصفار وكاس سكر غلاس. نخلطوهم حتى نتحصلوا على هذا القوام كريمي. ضروري يعني تحصلوا على هذا القوام. بعدها نضيفوا كاس تاع نشا، وزدت له قرصه نتاع الخميره الكيميائيه. هنا في هذه المرحله بلا ما تنساو الملح ولا فاني ثاني ولا عطر الكراميل اللي حبيتو كان متوفر عندكم. راح نبداو نلمو في العجينه تاعنا بسباتيل فقط، ما نعجنوش. كيما نعرفوا العجينه تاع الصابلي ما تتعجنش. ونبدا نضيف في الفارينه تاعي. من الاحسن ثاني تكون نوعيه جيده باش تحصلوا على الصابلي تاعكم مليح. هذه العجينه راح تقدروا تستعملوها في اي نوع نتاع حلويات. حبيتوا تشكلوا بها صابلي ولا اي حاجه تقدروا تستعملوا هذه العجينه. نكملوا نضيفوا في النواشف. هنا انا ديت لي حوالي 2.5 كيسان تاع فرينه. اكيد نتوما كل فرينه كيفاه، كاينه اللي تنشف وكاينه اللي لا. ضيفوا بالتدريج فقط. ديروا الكاس الاول مباشره، الكاس الثاني راح نضيف بالتدريج كما راكم تشوفوا، ونلموا غير باطراف الاصابع ما نعجنش. ناكد عليكم عجينه الصابلي ما تتعجنش. نتحصلوا على هذا القوام يكون شاد روحو بهذا الشكل. راح نغطوه مليح على الهواء ونديروه في الفريجيدير حوالي نص ساعه ولا ربع ساعه حتى تشد روحها مليح. ثاني باش لا فورم نتاعو تبقى كيما درناها. نديروها تريح شويه في الفريجيدير ونرجعوا ليها. هنا بعد ما رجعت ليها راني نشكل فيها يعني غير بشويه كويرات صغار بهذا الحجم، يكونوا صغار يعني باش ما يجيونيش خشين لي في هذوك لي تارتوليت تاعنا. ونحلو بهذا الشكل. هنا برك ننصحكم العجينه نتاعكم رقوها مليح باش يعني تحصلوا على نتيجه جيده. راح تطلع معانا شويه في الفور كما نعرفوا كي تكون الطيب. لهذا حاولوا ترقوها قد ما تقدروا بهذا الشكل. يعني انا نديرهم شاركت معكم طريقتي يجيو كامل على حبه بهذا الشكل. نشكلوا كامل العجينه نتاعنا، وبعد ما نشكلهم راح نثقبوهم بهذا الشكل باش ما ينتفخوش معانا من بعد. هنا هم يطيبوا على درجه حراره 180 درجه مئويه حتى يولي اللون نتاعهم دوغي، ونحوهم مباشره بهذا الشكل. كما راكم تشوفوا ماهمش يتفتوا، يجيو ناجحين من اول تجربه. نحطهم جاي يبردوا. نبداو نحضروا في لافاغس تاعنا. واش راح نسحقوا فيها؟ درت هنا أنا كاس تاع قطايف كنت حمستهم، وكاس تاع كاوكاو يكون ثاني محمس مليح. نخلطوهم مليح حتى يولوا حبه بحبه. هنا لافاغس تاعكم بما انه درنا الكاوكاو مع القطايف ما راحش تحصلوا عليهم حلوين بزاف، وكذلك راح تكون حشوه مقرمشه. كما نعرفوا القطايف والله الفايتين يعطيونا يعني قرمشه لي فاغس تاعنا.
راح نبدا نلم فيهم هنا بالكراميل. تقدروا تستعملوا هنا نيسلي كراميل ولا توفيا ولا الكراميل اللي مصنوعه في البيت، مهم ما تكونش خفيفه بزاف، هذا مكان باش تتلم معانا هذيك لافاغس مليح. هنا انا ديت لي في الاول درت لها زوج مغارف ومن بعد ما تلمتش معايا مليح لانه نسحقوها تكون طريه معانا، زدت لها مغرف ثالثه. هذا هو القوام اللي راح نسحقوه في لافاغس تاعنا. نبداو مباشره نشكلوا في لي تارتوليت تاعنا. راح ندير لهم انا هنا شويه في الكراميل من تحت باش نضمن يعني الحشو نتاعنا من بعد ما ينشفش وما يبسش معانا، خاصه عشاق الكراميل راح تعجبهم بزاف هذه الوصفه. ونبداو نديرو في لافاغس تاعنا مباشره فوق هذيك الكراميل هكذا كيما راكم تشوفوا. هنا برك يعني عمروا مليح هذوك لي تارتوليت تاعكم باش يجيوكم بناو ويجيو محشوين مليح من الداخل. من الاحسن انهم يجيوكم شويه بومبي بهذا الشكل. بعد ما نكملوا كامل هذيك لافاغس تاعنا حشيتهم كامل، راح نبداو نطليو فيهم بالشوكولا. هنا عندكم هذوك الشكلين يعني انا عجبني اللي جاو مغطين كامل بالشوكولا راح يكونوا احسن كيما راكم تشوفوا. درت شويه مكسرات من الفوق، عندكم يعني شويه كاوكاو ولا شويه جوز ولا واش كان متوفر عندكم، حطوه فوق هذيك لافاغس تاعكم وبداو مباشره تكلاسيو فيه بهذا الشكل كيما نكلاسيو اي كاطو يعني تاع شوكولا بهذا الشكل. كما راكم تشوفوا العمليه سهله وبسيطه بالخف، يعني تكوني كملتي الكميه تاعك. واللي سقسوني ديما على الشوكولا تاع الكلاصاج باش تجيكم خفيفه هكذا، انا يعني راني زدت لها زوج مغارف زيت فقط، ما نزيد لها حتى باش ثاني تجينا ما تجيناش يابسه بزاف وما تجيناش الكوش خشينه، ما نضيف لها حتى اضافات واحد اخرين بهذا الشكل حتى نكملوا كامل الكميه تاعنا. هنا التزيين تاعكم اكيد يبقى اختياري، نخلوها تنشف مليح ونديروها في الكيسات ونروحوا نشوفوها مع بعض في صحن التقديم. هنا بعد ما وجدوا لي تارتولات تاعنا كيما راكم تشوفوا جاو يعني الشكل تاعهم شباب والمذاق يعني ألذ وألذ. هنا اعطاتني هذه الكميه 40 حبه، ولكن حجم الحبه نتاع لي تارتولات تاعي راهم كبار. نتوما الا كان المول تاعكم صغير راح تعطيكم حتى 50 حبه. تحصلنا على حشوه طري بنينه من الداخل لعشاق الكراميل والشوكولا اكيد. راح تعطيكم كميه لا باس بها كما سبق وذكرت. ونتمنى انكم تجربوا وتخلوا لي الراي تاعكم في الصفحه تاعي على الفيسبوك مطبخ مروه. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.